4 مرشحين للانتخابات، كل مرشح يقدم البرنامج ماله للشعب العراقي العظيم، ويشوف الشعب العراقي العظيم هذا المرشح يصلح ولا ما يصلح. يصلح ينتخبه، ما يصلح ما ينتخبه، ما ينتخبه، ما ينتخبه. المرشح الأول: انتخبوني، أنا نشال، أدري بيك نشال، انتخبوني أنا نشال، أبوك الذهب ويا المال، كل ساحة إلي تمثال، مرة واقف مخوصر ومرة صاعد، وين صاعد؟ انزل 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 انزل. المرشح الثاني: انتخبوني انا لوتي، لوتي لوتي، ادري بيك لوتي، اطق جيوبكم اوتي، انا ما اشرب الريد بول، مشروب وداعتك بترول، انا ما اشرب الريد بول، مشروبي وداعتك بترول، بترول بترول بترول. المرشح الثالث: انتخبوني انا قفاص، انا قناص، اخلي الطلقه بالقصه وارد النوبه جر الكاس، ادري بيك قفاص وادري بيك، انتخبوني انا قفاص، انا قناص، اخلي الطلقه بالقصه وارد النوبه جر الكاس، انتخبوني انا جلاد، انا اللي جبت امريكا ولا اللي سقطت بغداد، ما تسقط بغداد، ما طولك عراقي، عراقي شريف. المرشح الرابع: انتخبوني انا ساقي والنعم، انتخبوني انا راقي والنعم منك، انتخبوني انا الباقي والباقي ما باقي، انتخبوني انا عراقي ابن عراقي ابن عراقي ابن عراقي، وما مزور، ما مزور بالهوية، كنا وياك الرابع والباقي كلكم برا برا، ويعيش العراق، يعيش العراق، يعيش العراق العظيم.